السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم عند موطومان في فيديو جديد وموتور جديد. اليوم جبنا لكم C50 فير 2024، جات mix بين C50 و C100 Super Cub، وجاو بزاف الحوايج مبدلين فيها هاد موديل 2024. مثلا جاو فيها ال jantes rem بحال الشكل تاع C50 docker، وجاو فيها هاد الكيشان البيضين incassables، متيتهرسوش، ماشي بحال الكيشان الاخرين الكحلين. وجا فيها الراس مبدل تقريبا، ماشي بحال C100 100%، ولكن مبدل عليه شويه، تقريبا تيشبه ليه. ال compteur تقريبا تا هو بحالو. وبالنسبة لل feu rouge تا هو جا بحال C50، C50 docker. وبالنسبة للموتور عموما، الموتور مخدوم خدمة مزيانه. هذا بالنسبة للناس اللي حايرين واش ياخدو C50 ولا C100، هذا هو احسن موتور بالنسبة ليهم، فيه كاع المواصفات اللي تيقلبوا عليها. وبالنسبة للماكينه، راه معروفة الماكينة تاع ال docker كيفاش دايرة، جات نفس الماكينة تاع C50 سيبو. وجا فيها حتى ال LED هنايا تشعل فيها الضوء الزرق وال LED بجوج. الماكينة تاع السيبو هي اللي قلت لكم، راه الماكينة غنية عن التعريف. هادشي اللي كاين تقريبا في هاد الموتور. وبالنسبة للثمن راه غادي يكون فيه ان شاء الله شي promotion، اللي خصاتو شي حاجة هما النماري قدامكم، اتصلوا بينا. والله يسخر الجميع، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله وموتور جديد.